نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا أيها الأحبة في الله تبارك وتعالى، حديثي معكم حول كيف بنى رسول الله شخصية أصحابه. اعلموا أن الإنسان في هذه الحياة الدنيا في سير إلى الله تبارك وتعالى، وأن الإنسان في الحياة الدنيا في مزرعة يزرع الإنسان فيها ويحصد في الأخرى. لكل بنك من بنوك الدنيا فروع، ولكن البنك الوحيد الذي تضع فيه في الدنيا وتأخذ منه في الآخرة هو بنك الحسنات وأفعال الخير، يغرس الإنسان في الدنيا ويحصد في الآخرة. كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يربي أصحابه بالقدوة وبالأقوال والأفعال، بالأمر والنهي والترك، بالتقرير، بالتبسم، بالسكوت. كان النبي يبني شخصية أصحابه، وكان يتخولهم بالموعظة مخافة السلامة. كان النبي يتحين الفرصة ليغرس في الصحابة أمورا وعبادات وأخلاق ومعاملات، وكان يتحين الفرص، وكان لا يكثر عليهم مخافة أن يملوا أو يسأموا. رغم أن رسول الله
فكان من كلمات رسول الله كلمات قليلة العدد كثيرة المغنى والمعنى، كقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم على سبيل المثال لا الحصر. كان النبي يقول: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. كان النبي يقول صلى الله عليه وآله وسلم: عاملوا الناس بما تحبون أن تعاملون به. كان من أقواله صلى الله عليه وآله وسلم: الحياء كله خير. كان من أقواله: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. كان من أقواله: من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. هذه أقوال جمع فيها النبي صلى الله عليه وآله وسلم جوامع الكلم. ولما سئل النبي صلى الله عليه وآله وسلم عن أكثر ما يدخل الناس النار قال: فضول الكلام وفضول المال. يعني اللي زاد عن حاجتك والسؤال اللي تسأل عنه وإجابته تكون بكلمتين لو زودتهم وخليتهم 3، هذا من فضول الكلام. هذا من فضول الكلام. وكان النبي صلى الله عليه وآله وسلم لما سئل عن أكثر ما يدخل الناس النار قال: الفم والفرج. وقال النبي: اضمن لي ما بين لحييك وما بين فخذيك أضمن لك الجنة. فكان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يبني شخصية أصحابه كما يبني البنيان الذي يقل الناس الحر والبرد. هذا البنيان جعل من أصحاب رسول الله وقد رعوا الغنم وأسوتهم وقدوتهم وعلى رأسهم نبينا صلى الله عليه وآله وسلم. فبعد أن رعوا جميعا الغنم وكانوا حفاة عراة جعلهم ربنا تبارك وتعالى رعاة للشعوب والأمم. يفتح أحدهم بلدة ويفتح آخر قارة. تأتي يوم القيامة هم وأزواجهم وأبناؤهم وأحفادهم وأعمالهم في ميزان حسنات أصحاب رسول الله، كما ستأتي الأمة جميعا في ميزان حسنات رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فالدال على الخير كفاعله. رأينا رسول الله أبا يحمل أمامة ابنته زينب وهو قائم يصلي، فإذا ركع أو سجد وضعها، فإذا رفع حملها. رأيناه إنسانا مع أحفاده يركبون على ظهره وهو ساجد ويطيل من سجوده ويطيل في صلاته مخافة أن يعجل عليهم. رؤي رسول الله إنسانا في وفائه مع زوجاته. رؤي رسول الله أخا وأبا وراعيا للأمة يواسي طفلا صغيرا في طائر
أجرا. رأينا رسول الله إنسانا يأمر الناس بالخير، فيقول ما من إنسان يغرس غرسا أو يزرع شجرا فيأكل منه إنسانا أو حيوانا أو طائرا أو بهيمة إلا وكان له بها أجر. رأينا رسول الله رحيما بالنبات، فقد نهى أصحابه عن تقطيع الأشجار إلا إذا كانت لحاجة، ونهاهم حتى في حال الحرب، ينهاهم عن قتل الرجل الكبير الطاعن في السن، وينهاهم عن قتل النساء، وينهاهم عن قتل الأطفال، وينهاهم عن قتل الراهب في صومعته أو العابد في محرابه. ينهى رسول الله عن محاربة من لا يحمل في وجهك السيف، ونهاهم النبي لا تنفروا طيرا ولا تقطعوا شجرا. رأينا رسول الله إنسانا يعلم أصحابه حتى الرحمة. حينما دعي النبي لطعام عند سيدنا جابر في غزوة الأحزاب يوم الخندق، دعا النبي الجيش كله ليأكل من طعام أعد لفردين أو ثلاثة. يأخذ رسول الله الجيش كاملا ليأكل عند صحابي أعد طعاما حينما اشتدت شفقته برسول الله الذي يربط على بطنه الحجرين من شدة الجوع. فالصحابي لما صنع للنبي الطعام يعني قال أكيد النبي مش هيمشي إلا ومعاه أبو بكر وعمر فيصنع طعام يكفي لرجلين أو ثلاثة، فيأخذ رسول الله أصحابه رحمة بهم، وهو يعلم أن البركة من الله ويد الله مع الجماعة، وطعام الاثنان كاف لثلاثة، وطعام الثلاثة كاف لأربعة. وأمر النبي بتكثير الأيدي على الطعام لينالوا البركة من الله تبارك وتعالى. رأينا رسول الله إنسانا حينما أن لفراقه جذع شجرة أو نخلة كان يخطب عليها رسول الله في المسجد، فلما ابتلى الصحابة منبرا لرسول الله بكى الجذع حنينا وأنينا لفراق رسول الله، فنزل رسول الله من على المنبر فالتزم الجذع فسكن، وقال النبي لو لم ألتزمه لظل يئن كبكاء الطفل الصغير إلى يوم القيامة. رأينا رسول الله إنسانا حتى مع أعدائه الذين لطالما حاربوا الله ورسوله وأخرجوا الرسول وأصحابه من ديارهم وأموالهم، تركوا ملاعب صباهم، تركوا تجارتهم وبيوتهم ونساءهم وأبناءهم، وأخرجوا من ديارهم عنوة. لما مكنهم الله من رقابهم ما انتقم منهم رسول الله، وإنما قال اذهبوا فأنتم الطلقاء، اذهبوا فأنتم الطلقاء. يعفو عنهم رسول الله لأنه كما أخبر عنه ربنا تبارك وتعالى حينما قال له في كتابه وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. رأيناه إنسانا يبني شخصية أصحابه حينما قيل له يا رسول الله ادعو على فلان وفلان وبني فلان، كانت مقالته صلى الله عليه وآله وسلم إني لم أبعث طعانا ولا لعانا
وسلم، رحمة بالإنس والجن، رحمة بالطير والحجر والإنسان، رحمة بالمؤمن والكافر، بالطائع والعاصي، بالصالح والطالح، رحمة للعالمين، رحمة لكل ما يطلق عليه عالم من عالم المخلوقات. كان النبي يبني شخصية أصحابه أن يكونوا رحماء فيما بينهم. لما كان الأقرع بن حابس عند رسول الله وقبل رسول الله أحد أبنائه، قيل الحسن وقيل الحسين، قال الأقرع: أتقبلون صبيانكم ل10 أولاد ما قبلت منهم واحدا؟ فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: أو أملك لك شيئا إن كان الله قد نزع الرحمة من قلبك؟ من لا يرحم لا يرحم، الراحمون يرحمهم الرحمن. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. رأينا رسول الله إنسانا حينما كانت تقدم عليه ريحانته أشبه الناس خلقا وخلقا بأبيها، أم أبيها كما كان يكنيها رسول الله، كان النبي يقوم إليها ويقبلها بين عينيها ويجلسها في مجلسه. ريحانة رسول الله، من منا يصنع هذا الصنيع مع بناته امتثالا لفعل رسول الله؟ رأينا رسول الله إنسانا في تعامله مع زوجته ومع خدامه، فلقد خدمه سيدنا أنس 10 سنين ما قال له النبي أف قط، وما عاتبه رسول الله، وما لامه رسول الله، وما قال له لشيء فعله لما فعلته، ولا لشيء لم يفعله هلا فعلته. وما ضرب رسول الله امرأة أو طفلا بيده إلا أن تنتهك حرمات الله أو يؤدب. كان النبي يبني شخصية أصحابه ليكونوا قادة، كان النبي يسوسهم ليكونوا قادة للأمم. رباهم رسول الله تربية القادة لا تربية العبيد. النبي الذي ذلت له رقاب الجبابرة كان يقول لأصحابه: لا تطروني ولا تقوموا كما يقوم الأعاجم بعضهم لبعض، إنما أنا عبد الله ورسوله فقولوا عبد الله ورسوله. صعد إلى سدرة المنتهى حيث جنة المأوى، في مكان لم يصعد إليه مخلوق، لا من الإنس ولا من الجن ولا من الملائكة، ومع هذا خرج لله عبدا وعاد لله عبد. عاد من هذه الرحلة يجلس كما يجلس العبد، يأكل بين خدامه، يمشي كما يمشي العبد. كان يقول لأصحابه: إنما أنا عبد الله ورسوله. ده اللي بيطلع من هنا بيوصل لعند فاروس ويرجع ما بتعرفش تكلمه. اللي بيطلع من هنا يروح الزجاجيج لازم يتعوج مع أول كوبري يمر عليه. النبي وصل لسدرة المنتهى وعاد منها كما أخبر عنه ربنا تبارك وتعالى: سبحان الذي أسرى بعبده. صعد عبدا وعاد عبدا، وكان سيدا لولد آدم صلى الله عليه وآله وسلم، كان سيدا للمتواضعين، يمشي في حاجة إخوانه
تأتيه المرأة فتأخذ بيد رسول الله إلى حواشي المدينة، إلى أبعد شيء في المدينة ليقضي لها حاجتها. وكان يقول عن نفسه: لأن أمشي مع أخ من إخواني في حاجة له فأقضيها له أو أثبتها أحب إلي من أن أعتكف في مسجدي هذا شهرا كاملا. كان يقول: أنا خيركم لأهلي، خيركم لأهله، وأنا خيركم لأهلي أو لأهلي صلى الله عليه وآله وسلم. رأينا رسول الله يربي شخصية أصحابه، فقد كان النبي القدوة الذي كان أكابر الصحابة يريدون أن ينالوا شرفا أن يكونوا في خدمة رسول الله. لما سألته ابنته خادما قال لها: قولي سبحان الله 33 والحمد لله 33 والله أكبر 33 وقولي تمام 100 لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير، خير إليك من خادم. رأينا رسول الله الذي يتسابق الصحابة في خدمته أن ينالوا شرف أن يكونوا في خدمة رسول الله. رأيناه يقصف نعله ويحيك ثوبه ويحلب شاته ويكون في مهنة أهله. كان النبي بيكنس بيته ويغسل مواعينه ورجع هدومه وخيط النعل بتاعه ويحلب الشاه بتاعته ويكون في مهنة أهله. رأينا رسول الله في إكرامه للضيف يخلع بردته وعباءته لامرأة كانت تأتيهم أيام كانت أم المؤمنين خديجة رضي الله عنها وأرضاها حية. النبي كان بيجلع العباية بتاعته ويفرشها لامرأة كانت من أصحاب أم المؤمنين خديجة بعد موتها. رأينا رسول الله يبني شخصية أصحابه أن يكون كريما وفيا، فقد كانت تذبح عنده الشاة فيجعلها في صويحبات أم المؤمنين خديجة حتى بعد موتها. يعني كان بيذبح الشاة ويقسمها ويهديها لأصحاب زوجته أم المؤمنين خديجة رضي الله عنها وأرضاها. رأينا رسول الله إنسانا شجاعا يحتمي فيه الناس جميعا، فقد قال الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم: كنا مع رسول الله في الغزو فإذا اشتد علينا الوطيس احتمينا برسول الله. رأينا رسول الله إنسانا يقوم بين يدي الله حتى تتورم قدمه ويقول: أفلا أكون عبدا شكورا. رب النبي أصحابه على تركهم ما لا يعنيهم. لكنك تتخيل لما مات زوج أم المؤمنين حفصة بنت عمر وذهب سيدنا عمر بن الخطاب ليعرض أم المؤمنين حفصة على أكابر الصحابة، يعرضها على سيدنا أبو بكر على سيدنا علي. واحد قال له: أنا ماليش حاجة في الزواج، والتاني ما ردش عليه خالص، لا بخير ولا بشر. فالصحابي راح يشكوهم إلى رسول الله المعلم والقدوة: فلان أنا ما زهقتش منه. اللي قال لي: لا، لست بحاجة لزواجه اليوم. والثاني ما ردش عليه لا ولا لا. فبيشكوهم لرسول الله، فالنبي قال له: يتزوج حفصة من
هو خير لها من علي. هتزوج حفصة اللي أفضلها من علي اللي هو رسول الله، ويتزوج علي من هي خير من حفصة اللي هي السيدة فاطمة ابنة رسول الله. طب لما تم الأمر، سيدنا عمر يعني رايح يقول لسيدنا أبو بكر يعني بقى عرضت عليك ما رضيتش النبي تزوجها. فقال له والله ما ردتش عليك لأمرين، إني سمعت رسول الله يذكرها لنفسي، فما ينفعش أنا أطلب زوجة لنفسي ذكرها رسول الله لنفسي. وتاني الأمر أن هذا الأمر سر رسول الله، يعني ما كانش ينفع أقول لك إن النبي ذكرها لنفسه. شوف النبي ربى الصحابة عليه. ده النهارده اللي يمشي مع واحد مشوار البلد كلها تموت وتعرف وما تباتش ولا يجيلهم نوم ولا يهنأوا لا بطعام ولا بشراب ولا بنوم إلا لما يعرفوا إيه سبب لمة فلان على فلان وكانوا رايحين فين وبيعملوا إيه وإيه اللي بينهم. تبقى جايب شنطة فيها كيلو فاكهة لولادك، الناس عايزة تدخل جوه الشنطة تشوف فيها إيه. والنبي القدوة يقول من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. حاجة مش هتقربك من الجنة ولا هتبعدك عن النار، شاغل دماغك بيها ليه؟ يعني الأمر اللي هو المفروض يشغلك إن أنت النهارده عملت كام حسنة وعملت كام سيئة. هل الحسنات اللي عملتها تكافئ السيئات اللي عملتها؟ هل النهارده انت قربت من الجنه خطوه؟ هل النهارده انت بعدت عن النار خطوه؟ هل النهارده صليت؟ هل النهارده تصدقت؟ هل النهارده قمت قرات من القران؟ امرت بالمعروف، نهيت عن المنكر، عند حد على قضاء حاجته؟ اسال نفسك الحاجات دي. طب اللي ما بيسالش وما بيعملش فمصمم على الامور اللي هي تبعده عن الجنه وتدخله النار. رب النبي واصحابه على ان يكونوا رجالا. لما تسمع القاب الصحابه وتعرف سنهم في التوقيت ده نستحقر انفسنا جميعا. لما كنا نسمع زمان ان النبي صلى الله عليه واله وسلم يلتقي باصحابه في دار الارقم ابن ابي الارقم، كنا نحس ان الارقم ابن ابي الارقم ده يعني في السن ممكن يكون اكبر من سيدنا ابو بكر. تخيل الصحابي ده كان عمره كام في التوقيت ده؟ 11 سنه. 11 سنه النهارده ما بيعرفش يعدل البنطلون بتاعه. 11 سنه النهارده ما بيعرفش يستر عورته في الصلاه. 11 سنه النهارده لو قلت له هات بنيعش من الفرن ما يعرفش. إنما النبي كان حاطط الدعوة كلها وحياة الصحابة في بيت صحابي عمره 11 سنة. ده اللي عنده 60 سنة النهاردة مش حامل هم زوجته وأبنائه. اللي عنده 60 سنة لسه بيلعب كوتشينة وضمنة وحاجة وحل الحوش ومش عارف ايه. اللي عنده من الناس النهاردة 40 سنة بتلاقيه حاطط على التليفون بتاعه انتش وجل ومرمغوني مش عارف فطشت بيره واعملوا لي مش عارف ايه. وهؤلاء بينسبوا على رسول الله ان هم من اتباعه من امته اللي اصبحوا غثاء كغثاء السيل. سيدنا سعد بن معاذ اسلم وعمره 30 ومات وعنده 36 سنه. لما مات اهتز لموته عرش الرحمن، نزل من السماء 70,000 ملك يشيعوا جنازته. بكى عليه النبي وقال لمناديل سعد في الجنة أطيب من هذه. قال النبي إن للقبر ضمة لو نجا منها أحد لنجا منها سعد بن معاذ. كان عنده قد ايه؟ 36 سنة. وغيره
سيدنا أسامة بن زيد لما مات النبي كان بيجهز الجيش لحرب الروم، كان على رأسه سيدنا أسامة بن زيد، كان سنه قدين 16 سنة. كان تحت إمرته مين؟ أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، أبو عبيدة بن الجراح، اللي الواحد فيهم لو وضع في كفة والأمة كلها في كفة لرجحت بهم كفة هؤلاء الصحب الكرام، لأنهم نزل فيهم قول ربنا رضي الله عنهم ورضوا عنه. يمتثل الأمر صحابي عنده 16 سنة. حينما نتكلم عن هؤلاء هم قدوة أمة رسول الله،